السلام عليكم. في حلقه جديده معنا مع الو شيف مع الشيف زكريا. كنتمنى ان الحلقات ديالنا ينالوا الاعجاب ديالكم وينالوا الرضا ديالكم. كنتمنى انكم تبارطاجيو معنا هادشي اللي كنصاوبوا، وكنتمنى انكم تصاوبوا هادشي اللي كنصاوبوا وتبارطاجيو معنا، وهذا راه صافي بليزير بالنسبه لينا. وكنشكركم بزاف على التعليق ديالكم والدعم ديالكم اللي ديما كنتابعوه وكنشوفوه. وشكرا للناس اللي كيعطيونا الاراء ديالهم او الانتقادات ديالهم. حنا قلبنا كبير والحمد لله كنشكركم على هادشي اللي كديروا معنا، وشكرا لكم بزاف. المهم اليوم غادي ندوزو لواحد الوصفه اللي هي سهله وبسيطه. اقترحناها اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نديرها بالنسبه للناس اللي عندهم الوليدات الصغار. هاد الوصفه يطبقوها الولاد ديالهم الصغار، سواء كانوا غاديين للمدرسه او لا غاديين لواحد الخرجات عائليه. اليوم غادي نديرو لكم بانو في باي اللي هو واحد الديسير اللي هو بسيط. وغادي نبداو دابا مع المقادير ديالو وندوزو للكرامبل. دابا ندوزو المقادير. عندنا 50 غرام ديال الدقيق، 50 غرام ديال السكر، 50 غرام ديال البودر داموند، و50 غرام ديال الزبده. دابا غادي ندوزو للزبده، غادي نقطعوها مرصويات غنقطعوها مرصويات. دابا الزبده ديالنا هي واجده. غادي نزيدو السكر وغادي نخلطو الخليط ديالنا حتى يتميلونجا مزيان. من الاحسن الزبده تكون مطلوقه، ما تكونش قاصحه، باش تسهل عليكم الطريقه ديال الخليط. بالنسبه للزبده ديالنا والسكر هما وجدوا حتى يرجعوا بحال هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. اللي يرجعوا بحال هذا الشكل هذا غادي نزيدو عليهم دابا لا فارين مع البودر ديال لاموند. غادي نطاميزيو الدقيق ديالنا، نديرو البودر لاموند ديالنا، نبقاو نحركوه معنا بحال هكا باش يهبط. البودر ديال لاموند ديالنا ديال اللوز ها هو طاميزه. بقاو لنا شي حبيبات هنايا غادي نحيدوهم. غادي ندوزو للخليط ديالنا، غادي نخلطو هاد الميلونج ديالنا بشويه باش يتميلونجا لنا داك الدقيق مع الزبده والسكر والبودره ديال اللوز. دابا بالنسبه للخليط ديالنا هو قرب يوجد. بالنسبه للناس اللي تعذبهم سباتي ممكن يديروا يديهم ويجمعوا خليط ديال الكرامبل كما كتشوفوا. دابا هو الكرامبل ديالنا هو واجد. غادي ندوزو للمرحله ديال الطياب ديالو كما كتشوفوا. ها هي لاباط ديال الكرامبل واجده، وانا نوريكم الطريقه ديال الطياب ديالو. دابا جبنا البلاكه ديالنا درنا ليها طابي كويسون كيف ما كتشوفوا اللي هو ورق ديال الطياب. عندنا العجينه ديالنا غادي نقطعوها بحال هكا طريفات صغار، وغادي نحطوها فوق من البابي ديال الطياب. غادي نحاولوا اننا نفرتو هادشي بحال هكا. دابا الكرامبل ديالنا هو واجد. غادي ندخلوه للفران لمده ديال درجه الحراره 160 والمده ديال 15 دقيقه، ونتلاقاو من بعد ما غادي نطيبوه. دابا من بعد ما وجدنا الكرامبل ديالنا كيف ما كتشوفوا ها هو واجد، غادي ندوزو البريباراسيون ديالنا ديال بانو في باي اللي هي بريباراسيون راه ساهله. غادي نحتاجو فيها واحد 100 غرام ديال لا كريم، 50 غرام ديال الفرomاج بلون فيلادلفيا اولا ماسكاربون اللي لقيتو ماشي مشكل. غادي نضيفو الفرomاج ديالنا كيف ما كتشوفوا. انا ما درتش السكر نهائيا حتى من بعد نقول لكم علاش. الو غادي نخلطوا هاد القشده الطريه ولا لا كريم مع الفرomاج ديالنا حتى يطلعوا. كيف ما كتشوفوا انها دغيا طلعت لينا. دابا غادي نخليوها وندوزو
المرحله ديال الكاراميليزاسيون ديال البنان. انا هاني جبت مقله، هذيك ندير السكر، واحد 10 غرام ديال السكر، غادي ندير معاها 10 غرام ديال الزبده مقطعه طروفها صغارين كيف ما شفتوا، وغادي نردها فوق البوطه باش تعطينا واحد الكراميل، ونحطو فوق منها البنان ديالنا باش يتكراميليزي. دابا حنا ردينا السكر ديالنا والزبده فوق واحد كيف ما كتشوفوا ها هما كيذوبوا بجوج، لا الزبده ولا السكر. غادي نخليهم اون فوا انه يذوبوا، غادي نزيدو عليهم البنانه ديالنا اللي ديجا وجدناها كيف ما تشوفوا دابا. كدهنوها بالزبده والسكر، صافي. دابا غادي نحيدوهم فوق العافيه. دابا من بعد ما صوبنا الكرامبل ديالنا وصوبنا لا كريم شونتي مع الفرomاج بلون اللي هو فيلا ديال فيها قلنا اولا ماسكاربون اللي لقيتو. بالنسبه للبنان ها هو واجد، بالنسبه للبنان كراميليزي ها هو واجد. بالنسبه للكراميل انا شريت الكراميل ديال نسلي، راه موجود في السوق، ما تحتاج انكم تصوبوا كراميل، غير هذاك راه كافي. غادي ندوزو دابا للطريقه ديال التقديم كيف ما غادي تشوفوا دابا. الكرامبل ديالنا كيف ما كتشوفوا اننا خليناه هكاك. بالنسبه للناس اللي ما بغاوش يصوبوا هذا الكرامبل، راه ممكن انهم يشريو بسكوي من الزنقه ويديروه لتحت، ماشي مشكل. من الاحسن انك تصوب شي حاجه ديالك كيف. دابا غادي نضيفوا البنان كيف ما شفتوا انني هذا البنان هذا خليته فري ولا خضرته كراميليزي. للناس كل واحد شنو غادي يبغي، كاين اللي غادي يبغي البنان فري، كاين اللي غادي يبغي البنان طايب. الو دابا البنان ديالنا حنا كملناه، غادي نضيفوا عليه الكراميل. كيف ما تشوفوا انا وجدت بوش، الا ما كيعرفش يوجد بوش بحال هذا ممكن انه يدير بوش عادي. انا درتو بالبابي كويسون. غادي نزيد نضيف هاد الكراميل، غادي نديرو فيه الوسط بحال هكا. دابا غادي ندير الكراميل فوق من البنان كيف ما غادي تشوفوا دابا. كيف قلت لكم قبيله بالنسبه لاكريم علاش ما درناش فيها السكر، حيت عندنا البنان حلو والكراميل حتى هو حلو. الوغ ما كاينلاش نديرو في لاكريم شونتي حتى هي نديرو فيها السكر. يلا غادي يجي داكشي متناسق في لوغو ديال الحلاوه. دابا غادي نزيدو لاكريم ديال الفرomاج ديالنا. بالنسبه للطريقه ديال التحضير كيف ما قلت لكم، اي واحد يدريسي كيف ما بغى، ماشي ضروري انكم طبقوا داكشي كيف كنديرو حنا. بالنسبه للديسير الاولاني ها هو واجد، غادي نديرو ليه فينيسيون ديالو اللي هو هاد الكرامبل كيف ما وجدتو ها هو طحنتو. نضيفو كيف ما كتشوفوا واحد لي بوان ديال الكراميل.
دابا الديسير ديالنا كيف ما كتشوفوا هو واجد. ندوزو للديسير الثاني اللي درنا فيه البنان طايب. غادي نشدو الموس ديال الفرماج ديالنا، غادي نديرو واحد لي بوان بحال هكا. غادي نشدو الكرامبل ديالنا، الكراميل ديالنا حنا درناه في كورني كيف ما درنا في الاول. غادي نشدو الكراميل غادي نديروه في وسط من لا كريم ديالنا. حاولوا انكم تدخلوا الكراميل لداخل حتى يقيس البنان. دابا غادي ندوزو للمرحله ديال التزيين. عندنا داك الكرامبل القاصح اللي هو نديروه بالجنيبات بحال هكا. دابا لي ديسير ديالنا بجوج هما واجدين بجوج ديال الطرق. الطريقه الاولى كيف ما شفتوا معنا، والطريقه الثانيه كيف ما شفتوا معنا. كنتمنى ان هذه الوصفه البسيطه والسهله وفي مقدور اي واحد انه يديرها في دارهم تنال الاعجاب ديالكم. كنتمنى انكم تجربوها الاطفال ديالكم، راها صحيه كيف ما كتشوفوا انها فيها البنان، فيها كرامبل، فيها فروماج مع لا كريم. جربوها وغادي تنال الاعجاب ديالكم. وشكرا لكم بزاف، وبارطاجيو معنا وما تنساوش لي كومونتير ديالكم راهما كيزيدوا انهم يشجعونا ونزيدوا في هذا الفيديو اللي كنقدموا لكم. شكرا لكم بزاف، تهلاو في راسكم، الى فيديو اخر ان شاء الله مع الو شيف.